لقد ارتكبنا جميعا على الأرجح بعض الأخطاء في حياتنا، لأن ارتكاب الأخطاء أمر بشري، إلا أن ارتكاب الأخطاء يحدث أحيانا أثناء بناء الإنشاءات الكبيرة. واليوم سوف نتحدث عن 10 من أكبر أخطاء البناء التي ارتكبت على الإطلاق. بعد رؤية هذه الأخطاء التي تصل تكلفة البعض منها إلى ملايين الدولارات، ربما لا تهتم كثيرا بأخطائك أو أخطاء شوارع مدينتك مثلا. رقم 10: فندق ريوغيونغ. يقع هذا الفندق في بيونغ يانغ بكوريا الشمالية، وكان من المفترض أن يتم افتتاحه في عام 2013. بدأت أعمال بناء هذا الفندق في عام 1987. كان الهدف من ذلك هو تجهيز المبنى البالغ ارتفاعه 330 مترا للألعاب الأولمبية، ومع ذلك لم يتم إنجازه قط. واليوم يعد هذا المبنى المكون من 105 طوابق لا يزال غير مكتمل. على الرغم من أنه من غير الواضح ما هو الخطأ الإنشائي في هذا الفندق، إلا أنه من المعروف أنه يضم 3000 غرفة. يقال إن كوريا الشمالية قد أنفقت أكثر من 750 مليون دولار من أجل إنجاز هذا الفندق. لذلك من المحزن حقا رؤية هذا المبنى الأيقوني في وسط المدينة دون أن يتم استخدامه. ألا تعتقد ذلك؟ رقم 9: برج بيزا. يعد هذا البرج أحد أكبر أخطاء البناء في التاريخ، لكن العالم يعشقه. يعود تاريخ بنائه إلى عام 1173. في السنوات الأولى من البناء سار كل شيء بسلاسة. تم وضع الأساس، وكانت الأمور تسير على ما يرام خلال بناء الطابقين الأول والثاني، ولكن تغير كل شيء عند البدء في بناء الطابق الثالث. لقد بدأ الهيكل يميل إلى جانب واحد. في عام 1185 جرت محاولات عديدة لإصلاحه، لكن لم ينجح أي منها. نحن نعلم أن الخلل كان بشكل رئيسي في الأرضية الرخوة التي بني عليها المبنى. كان هذا أيضا هو السبب في أن بناءه كان قد استغرق 200 عام أخرى حتى اكتمل أخيرا في عام 1370. في عام 1995 تبين أن فشل هذا الإنشاء كان يرجع إلى أمور أكثر مما يعتقد سابقا. لم يقتصر الأمر على الانحناء فحسب، بل إن البرج يتحرك قليلا كل عام، مما يشير إلى أنه سينهار في النهاية. رقم 8: قاعات الحفلات الموسيقية والت ديزني. تم تصميم قاعة حفلات والت ديزني من قبل المهندس الشهير فرانك جيري، وكان الهدف منها أن تكون أعجوبة مستقبلية يمكن أن تتوهج في الليل. عندما تم افتتاحها في عام 2013 في لوس أنجلوس بكاليفورنيا، كانت تلك القاعة قد تلقت إشادات واسعة، لكن كان هذا السطح الخارجي اللامع المصنوع من الفولاذ المقاوم للصدأ فكرة سيئة للغاية. اتضح أن الفولاذ المقاوم للصدأ كان عاكسا، مما تسبب في انعكاس ضوء الشمس على المباني المحيطة. ترتفع درجة حرارة تلك المباني أحيانا إلى 60 درجة مئوية، ومن هنا بدأ الناس في الشكوى، بل وفي بعض الحالات أدى الأمر إلى رفع دعاوى قضائية. رقم 7: ثكنات الصليب المعقوف. قد تعتقد أن بناء ثكنات على شكل صليب معقوف من السهل تجنبه، لكن من الواضح أن الأمر لم يكن كذلك. تقع هذه المباني في قاعدة كورونادو البحرية في كاليفورنيا. بدأ البناء في أواخر الستينيات، ولم يبدأ استخدام خرائط جوجل إلا بعد سنوات عديدة، حتى أدرك الناس أن تلك المباني كانت تشبه إلى حد كبير الصليب المعقوف من الأعلى. تم إجبار البحرية على تغيير هذا الأمر. في عام 2010 تقرر إنفاق أكثر من 14 مليون دولار لتحويلها إلى ساحة، لكن عندما قررت إلقاء نظرة على خرائط جوجل وجدت أن المباني لا تزال موجودة بنفس الشكل. رقم 6: مسار قطار كانتربري. إذا نظرت إلى الصورة التالية فربما تعتقد أن صورة مسار القطار هذه قد تم التلاعب بها بتطبيق الفوتوشوب،
لكن لا. في سبتمبر من عام 2010 تعرضت الجزيرة الجنوبية لنيوزيلندا لزلزال ضخم. تسبب هذا الزلزال في إلحاق أضرار بالغة بمبان ومناطق أخرى على الجزيرة كانت قد تم تصميمها بشكل سيء. حاول الكثيرون معرفة كيف يمكن أن يتغير مسار القطار بشكل جذري، لكن لم يكن لدى أي أحد أي إجابة واضحة. لذلك لا يزال من المدهش كيف يمكن للطبيعة الأم أن تجعل مسار القطار يبدو هكذا. لسوء الحظ لم أتمكن من العثور على ما إذا كانوا قد استبدلوا بالفعل مسار القطار المعطل هذا أم لا. إذا بحثت أخبرنا أسفل بالتعليقات بالحقيقة. رقم 5. جسر الألفية. يعد جسر الألفية المعلق فوق نهر تايمز في لندن أحد أفدح الأخطاء الهندسية في كل العصور. تم افتتاح الجسر في 10 من يونيو من عام 2000، وكان تشييده سيئا لدرجة أنه في يوم الافتتاح بدأ على الفور في التأرجح عندما بدأ الناس في استخدامه. قبل حدوث ذلك كان الجسر البالغ طوله 320 مترا يعد إنجازا هندسيا كبيرا. في يوم الافتتاح حضر الآلاف للاحتفال بهذه اللحظة. بدأ الجسر في حالة جيدة في البداية، ولكن مع دخول المزيد من الناس عليه بدأ فجأة يتأرجح ببطء، ثم أصبح التأرجح أكثر حدة. لا أريد حتى أن أتخيل أن أكون عالقا في منتصف الجسر بينما يحاول الجميع العبور بأمان. اتضح أن المهندسين لم يأخذوا في الحسبان وزن الآلاف من الأشخاص الذين سيعبرون الجسر، لذلك تم إغلاق الجسر المعلق. ولكن في فبراير من عام 2002 أعيد فتحه بعد إصلاح مشكلة التأرجح. رقم 4. مركبة المريخ المناخية المدارية. كانت هذه المركبة الفضائية التابعة لوكالة ناسا قد دخلت الفضاء بدون طاقم في عام 1999، وانتهى بها الأمر إلى الحطام. كلف هذا وكالة ناسا 125 مليون دولار، وكل ذلك بسبب خطأ كان من السهل جدا تجنبه. أرسلت المركبة الفضائية إلى المريخ لدراسة الكوكب، لكنها تحولت إلى دخان فجأة. لكن كيف يمكن أن يحدث هذا؟ عملت ناسا مع معهد الأبحاث الذي استخدم النظام المتري، أي الأمتار والمليمترات، لكن في الولايات المتحدة الأمريكية يتم استخدام البوصات والأقدام والأرطال. لذلك تم برمجة الأرقام بشكل غير صحيح في برنامج المركبة، مما تسبب في تدمير المركبة الفضائية. تمكنت المركبة الفضائية من الصمود لمدة 10 أشهر بعد إطلاقها، لكن هذا الخطأ جعلها تقترب للغاية من الغلاف الجوي للمريخ. رقم 3. جزر العالم دبي. تشتهر دبي بتألقها، أينما نظرت ترى فنادق فارهة ومتاجر وقصور وسيارات تصل قيمتها إلى ملايين الدولارات. لكن دبي تفخر بشكل خاص بجزرها الاصطناعية التي تشبه شكل دول العالم. كانت تلك الجزر كبيرة للغاية بحيث يمكن رؤيتها من الفضاء، إلا أن مليارات الدولارات المستثمرة فيها قد أهدرت. كانت هذه الجزر التي تضم عددا لا يحصى من المنازل والفنادق الفخمة مخصصة للأثرياء، ولا يمكن الوصول إليها إلا عن طريق البحر. يقال إنه تم بيع 70% منها، ولكن بعد المزيد من البحث تبين أن الجزر كانت تغرق، وذلك لأنها عبارة عن رمال استخرجت من المحيط. رقم 2 والمعروفة هي تايتانيك. ربما يعرف الجميع قصة حب جاك وروز في فيلم تايتانيك. استند هذا الفيلم إلى القصة الحقيقية للسفينة تايتانيك، والتي غرقت بشكل مأساوي في قاع المحيط بعد اصطدامها بجبل جليدي في اليوم الخامس من رحلتها البحرية في 14 من أبريل من عام 1942. قبل أن تبحر السفينة في الماء، ادعى من قاموا على بنائها أنها لن تغرق أبدا بغض النظر عن ظروف البحر. هل تعرفون ما هي المقولة التي قالوها عن السفينة؟ لن أقولها لكم، بل اذكروها لي أسفل بالتعليقات. لسوء الحظ هذا هو ما حدث،
والسبب الرئيسي هو الحجرات المانعة لتسرب الماء. يرجع هذا إلى أن الحجرات لم يتم تصميمها مع وضع احتمالية إصابة السفينة من الأسفل، لذلك عندما اصطدمت السفينة بالجبل الجليدي تسببت 5 حجرات على الأقل في غرق السفينة. وننتهي بأولا كارثة تشيرنوبل النووية. على رأس القائمة سوف نتحدث عن كارثة تشيرنوبل النووية التي لا يمكن إغفالها. لقد أودى هذا الخطأ المأساوي بحياة مئات بل الآلاف من الأشخاص الذين اضطروا إلى مغادرة منازلهم. وقعت كارثة تشيرنوبل النووية في عام 1986 في أوكرانيا، وكان ذلك بسبب التصميم الخاطئ والإهمال البشري. تم تشغيل مفاعل الوحدة رقم 4 من قبل أشخاص لم يحصلوا على التدريب المناسب. نتيجة لذلك انفجر هذا المفاعل الخاص بمحطة الطاقة النووية، وأدى إلى تسرب إشعاعي في المنطقة بأكملها. وحتى اليوم لا يزال من الممنوع الدخول إلى العديد من الأماكن بسبب النشاط الإشعاعي، وبما أنه لم يعد هناك ثمة سكان فقد استولت الطبيعة على المنطقة بأكملها. تبدو المباني مهجورة، ولكن وفقا للمقالات المختلفة تعيش في تلك المناطق بعض الحيوانات التي تبدو متحولة بسبب النشاط الإشعاعي. هذا كل شيء لليوم أيها الأصدقاء. بعد مشاهدة هذه الأخطاء، ما هو أكبر خطأ ارتكبته في حياتك؟ وهل يوجد أخطاء مرتكبة في منطقتك؟ اذكرها لي أسفل بالتعليقات. ومن بين هذه المشاهد التي رأيتموها، أي منها برأيك هو الأكثر كارثية؟